كاينه شي حاجة سميتها الخصوصيه، راه ماشي حيتاش هي مرتك راه خاصها تقول لك كلشي، او ماشي حيتاش هو راجلك راه خاصو يقول لك كلشي. لا، هذه راه ماشي علاقة امتلاك، راه ماشي كتدخلوا في واحد العلاقة كتمتلكوا فيها بعضياتكم، هذه علاقة اللي كتشاركوا فيها واحد الحياه. الواحد خاصو يعطي واحد l'espace للطرف الاخر. فاش كتعطي هذاك l'espace للطرف الاخر فين يتنفس وفين تكون عنده الخصوصية ديالو، على الاقل كتعطيه واحد المجال فين يبغي يجي يعاود لك، فين يبغي يجي يتشارك معاك الاشياء اللي كيعيشها. وانما الا انت ولا انت كتجي كتحكر على الواحد، علاش ما قلتيش ليا؟ لا، راه خاصك تقول لي، راه خاصك دير. هنايا شنو اللي كيوقع؟ كتولي تكون واحد الطاقة ديال النفور بيناتكم. هذاك الطرف الاخر كتجيه صعيبة يجي يعاود لك. donc هذاك l'espace اللي انت ولا انت ما عطيش، علاش؟ شنو كيوقع؟ كيقلب عليه، كيقلب على هذاك l'espace وكيتفادى الانسان انه يجي ويتشارك معاك شي حاجه. واش مفاهمين؟ خاص الواحد يعرف انه فاش كندخلوا في علاقة ما كندخلوش في علاقة ديال التملك، وانما كنتشاركوا فيها. نحترم l'espace ديال الطرف الاخر باش الطرف الاخر يحترم l'espace ديالي.